انتي قوية. ايه قوية. لكن لأقلك شي، انتي بنت بأول عمرة، أهلك مبسوطين فيكي وطاير عقلهم ببنتهم، عم تدرسي وتعيشي حياتك عادي، طلعة مع رفقاتك ومشوار مع أولاد وبنات عمك وسهرة مع بيت خالاتك بنسوكي الدنيا. عادي اسمعي أغاني، رقصي، جني، كلي الأكل اللي بتحبيه، عيشي كل يوم بيومه وانتي مبسوطة. لا توقفي حياتك من شان شب تركك أو نهى العلاقة أو حب غيرك أو ما عاد اهتم فيكي. انتي ما خلقتي لتطلبي من حدا يهتم، انتي ما خلقتي لحدا يجي يبكيكي حتى لو عمر هالحب سنين. الله راسم لك طريق واكيد هالطريق خير عليكي، وثقي فيه. اهلك ما ربوكي وصرتي صبية لتبكي تحبسي حالك بالبيت وتنعزلي عن العالم، ربوكي ليفرحوا ببنتهم، نجاحاتك وشهاداتك، ضحكتك اللي مزينة حياتهم، ثقتك بحالك وقوتك. لا تنزعي حياتك كرمال أي مخلوق، ما حدا بيستاهل، كلهم تجارب ليجي الشخص الصح ويعوضك عن كل دموعك وحزنك. بس وثقي بالله.